بصي بقى، انا عارف ان اللي حصل ده ما كانش سهل خالص، بس ممكن تفكري معايا كده ايه اوحش من اللي حصل ممكن يحصل؟ انت لسه شفت حاجه؟ مش عارفه. اقول لك على حاجه، لو الحاجات دي مضطركي مش مهمه خالص، المهم ان احنا هنبقى مع بعض يا فرحه. احنا بقالنا سنين بنرتب لليوم ده، وبعدين المفروض تحمدي ربنا ان انا معاكي اصلا. ايه ده يا طارق؟ طارق انا بحبك قوي. فرح قررت تركز مع الشخص اللي هي متاكده فعلا انها بتحبه. على قد ما تقدر.